السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم محمد من قناة محمد VIP. مثل ما تشوفون، هذا حلقة جديدة وسلسلة جديدة بالقناة، وأتمنى أن تعجبكم هاي السلسلة عن Clash Royale. فاللي يتساءل عن لعبة Battle Balloons، ما شفت عليها دعم، وأكو أشخاص قالوا لي لا تلعب بيها لأن مو حلوة. فأنا قلت بكيفكم انتو، اللي تريدونه أسوي. فمثل ما تشوفون، راح نلعب Clash Royale ونسوي سلسلة عنها، وان شاء الله تعجبكم. ويلا نبدي. طبعا انا جديد باللعبة وما اعرف اي شيء عنها، فنقول معركة. اوقف، يقولوا اضغط هنا. يلا ندوس. هاي 13 ثانية. طيب، خلنا ننتظر، لا نصير مبذرين. عندنا 100 دينار، ما شاء الله. ما ادري مين عندنا. هذه بطاقاتي، وهذه البطاقات اللي ان شاء الله راح افتحها. هذا the king شايفه فد مرة، والله اسطورة. نشوف اخر بطاقة شنو قوتها. ما اقدر بس اشوفها. هاي كذا. يلا بسم الله. تطور هذا، تطور السهام. ندوس هنا، ندوس على هذا، نطور 5 فلوس وتطور. طيب، اذا اتطور، مثل ما تشوفون، تقوى حياته وتقوى سرعة، شنو هاي، الضرب في الثانية، الضرب في الثانية وضربته. وهسه نطور السهام. بسم الله، يلا. طيب، مفيدة السهام. اريد اقوى هذا، ما ادري شو اسمه، الغول عملاق، بس عملاق. يلا ما علينا، بس نروح نلعب. يلا نروح نلعب بهاي المرة. ان شاء الله تصير اصعب. انشاء بطاقة يكلف اكسير. ها خب، اي اعرف. طيب، ندس اول شي هذا. اريد ما لديك، والله اللي اراويك. يقول والفارس ومساهم هذا، بلاش اسمها. وندوس وندز الغول همينة. حط مليون صندوق. طيب، نوقف هجوم دولة. حلو. أريني ما لديك. ها لك تحكي ويا من؟ ويا محمد VIP، جديد باللعبة وراح اشك حلقة. طيب، ما شاء الله فزنا. استونا طبينا بال game وفزنا. طبعا حلاوة هاي اللعبة انه يضيفون مسابقات، وهاي يعني حلاوتها. فان شاء الله تعجبكم هي هاي اللعبة، واتمنى انه يوصل هذا المقطع 10 لايكات، واتمنى انه يعني تصير 10 لايكات، مو صعب عليكم. شنو هاي هنا؟ يفتح عند المستوى الثالث. طيب، خلينا نطور من نفسنا ونلعب معركة من لحد ما ينفتح صندوق هذا. طيب، ندز اول شي هذا الغول عملاق، بس اسمه عملاق، وندز وياه هذا المحارب، ونجمع شوية اكسير، ندز هذول عليهم. طيب، كل شوية قاعدة تزيد صعوبة اللعبة مثل ما تشوفون هسه. فندز رامية السهام، اسمها هيج هو. فهسه ندز هذا المحارب فارس، بس اسمه فارس، صدق كذا. طيب، شكلنا راح نفوز. فزنا، فزنا وبكل سهولة. انتهت المباراة. يلا، حصلنا فلوس ونفتح هذا الصندوق. فلوس، نطور هذا، وهاي شوية جاها. هسه نفتح هذا، نروح هذا نطوره 5. كفو، زادت حياته وضربته. حلو. طيب خلاص، شنو بطاقة؟ شنو؟ ما علينا، خليها هسه نفتحها. هذا حصلنا 12 فلوس، وهذا تطور، وهذا الله كرة النار. الله، شوف شلون. 50 لتر. بعدين. يلا نلعب مستوى ثاني. بسم الله. طيب، ندز كل مرة ندز العملاق وندز ويا الفارس. خلينا ندز هاي، شكلها قوية. ندزها على هاي. شوف، مثل ما تشوف انت جاي تصعب شوية، فدزينا هاي عليه وكفخوها تكويف. طيب، بسرعة بسرعة بسرعة. اوه، ما في تساهل بهاي المرحلة. طيب، انا لكم ندز السهام، رامية السهام عليها، وندز همين اهل المدافع. بسرعة، لحقولهم لحقولهم، اهل المدافع وياهم. طيب، مثل ما تشوفون عندنا الغول، فما راح ندزه هسه لان يحتاج هواي وقت وقاعد يدز لنا مثل ما تشوفون، فراح ننتظر شوية. يلا ندز، راح ندز هاي اللي اسمها فارسة، يعني بنية. هاي شنو عندها؟ shotgun. ما علينا، نضرب على ذولا. صدقون لو ما ضربتها بعد احسن. طيب، ما علينا، مثل ما تشوفون همين فزنا. يلا نفتح هذا الصندوق. ما تنسى بالمستوى الثاني. طيب، هاي بعدين نشتغل عليهم، مو هسه، بس ننتظر هذا الصندوق بس وكذا. فلوس 10، شكرا. نطور هذا. والله شكلها وايد رهيب. اوه، حصلناها حصلناها، والله ما ادري شلون حصلناها. معلومة، صدقوا مو مرة. سرعت بالحكم. طيب، انا ابي هذا. يلا نلعب معركة ثانية. بسم الله. طيب، مثل ما تشوفون اعطونا هذين الاثنين بنات وندز الغول وياهم. اوه، اجت هاي البنية، خلينا نختبرها بالله. يلا بسرعة بسرعة. هاي دزيناها. طيب، ما ادري عندها فايدة. اي والله تطلع جنود، كفو والله مفيدة. طيب، ندوس هاي التالي. هذا ايش صار؟ والله كفو، هاي مفيدة أكثر من ما أتوقعت. ندز هذا وندز هذا. طيب، انحصار صار عليهم. اها، ضحكتني. طيب، وندز هذولا، ما راح يفيدوهم هذول. ففزنا مثل ما تشوفون. لا توجد قبيلة. طيب، من المقطع. طيب، هاي ب50 والله غالية، مو هسه أنا مو مال 50 أدفع. نفتحه بسم الله. 11. طور هذا وهاي. طيب، نطورها رخيصة مرة. 12، 3 و4. طيب، مثل ما تشوفون وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى أن المقطع ينال على إعجابكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.